ال victime تاعنا تاع نهار اليوم جبناه يدير لنا publicité، خلصت عليه بالشطيح. والله يا فوزي يايا، ناس بجاية عندهم ما يضحكوا. ما نطولوش عليكم، شوفوا فوزي يايا، شوفوا معنا. يايا مهاجم نصر حسين داي ضيفنا اللي رانا حكمناك pub، مرحبا بك يايا. العربية و simple. simple. الا ما فهمتش حاجة قول لي. لا ما تحب français كان ب français. تحب français كان français. لا مش انا في بلادنا ولا لا. حنا عندنا trois copies منهم. bien sûr. يايا حيط لخوه ال manager تاعو باش يسقسيه، بصح يايا كبر بزاف كرشو. عمر oui allô، صباح الخير عمر، ça va؟ عقلي ديما عقلي كانا la société الشركة. الو شحال؟ لا قلنا لا قلنا نقبل 200. لا 250. 250 دير 600 direct وانا مش 200. والله شوف انا 300 والله 300 مالا من عندي. يا عيني خرجوا من الفرحة تاع 300 مليون. ايا رحنا لمرحلة les essais، هنا وين رانا رايحين نشوفوا يا المتألق في الرقص. البداية راح تكون بالإشهار dentifrice. يايا ابتسم لنا شوية باش نشوفوا سنانك إلا شابين. شابين شوية بصح معليش. لا شابين، مصباح قهوة برك صاحبي. dentifrice dentifrice dentifrice، راك حاب تولي artiste، ما كان لا تروح لل dentiste، استعملك غير استعمل dentifrice، abonner وروح معنا la liste. لا لا دير لي شطحة، لا لا s'il te plaît هذيك. لا لا تقدر. dentifrice dentifrice dentifrice. jus d'orange تاع تشينا، jus d'orange تاع تشينا، شحال بنينه jus d'orange تاع تشينا، جبناها من هاد الجنينة. اسمع قربت انا هيك صح. dentifrice dentifrice dentifrice، هيا يا قالت لي هكذا شوف. سن الله راكي تلعبي على جا المسؤول تاع العلامة اللي ما يعجبه والو وما يعرف حتى واحد. المسيو اسمح لي ما علاقاش ما كيفاش le jeu تاعو ولا سيناريو؟ non شغل premièrement هذا شكون؟ مسيو يايا c'est joueur تاع النهد. non بصح شغل même اللبسه ماشي هذه هي. هو ما كانش على بالو بلي d'accord parce que الحطه شغل عيانه بزاف. تفاهمتوا في كل شيء؟ oui تفاهمنا في كل شيء. تسمى ديروا غير في l'essai هذا. معليش. ايا مسكين غاضني يايا. جيت نهضر انا ما تجيش جي كاع ندير هاد اي معليش oui oui نفهم فيها نفهم فيها. باك معليش. بصح انت علاش معليش انت علاش تقلقت خونا، حنا رانا في الخدمة رانا نحاوروا نشاوروا. معليش انت اللي كدير les manières ماشي اللبسه. خويا انا راني بدراهمي quand même. ماشي problème خويا، دراهمك ربي يعينك وربي يزيد لك وربي يزيد لك في رزقك. فهمت؟ فهمت صاحبي؟ انا ما قلتلكش هذا non. يايا غاضتو عمرو وحب يروح بصح 300 مليون راهي شداتو شوية. بصح لا لا شغل الهضرة تاعك شغل تكبر علينا اخويا. لا تكبرش، خالو كتكبرت عليك ما نجيش كاع لهنا اخويا، علاش نتكبر عليك؟ علاش زعما زعفان وطايح لنا خشين. لا طايح خشين وانت تقول شكون هذا؟ شكون انت ضايع ماشي معروف خلاص. يا خويا ماشي معروف والله. ماشي معروف هذاك شكون هذا؟ شكون هذا؟ شكون هذا؟ ماشي شكون هذا تقعدوا فيا انت؟ شكون هذا؟ اياه كارثة. يا معروف يخاف انه يلعب. معليش معليش صح، انا قلت لك جيبي لي واحد شباب، واحد صغير، واحد حطه. ايه قاعدي تانيك، خلينا من الحطه اللبسه نبدلوها. وال visage كيفاش راح نديروا له؟ ماشي هكذا سيدي المدير. لا لا ماشي هكذا. والله العظيم. كنت تلعبوا بالدراهم، انا ماني بدراهم يا خويا. تعرفني انت، فهمت؟ انا ما انا شوف فوزي، فهمت؟ اسمع، انا فهمت واش نقول لك؟ اسمع، ما تنقصليش من قيمتي. انا عندك الدروه تخير واش حبيت، بصح ما تنقصليش من قيمتي، فهمت؟ معليش خويا، بصح فهمت ولا ما فهمت؟ ما تنقصليش من قيمتي، فهمت ولا ماش فهمت؟ ما اعرف كيفاش تهضر la prochaine fois مع الناس، فهمت؟ وانا نقول لك شنو؟ واش قلت لك انا؟ كيفاش واش ما على بالكش واش راك تهضر؟ ما بالكش واش كنت تهضر انا؟ واش كنت نقول؟ كيفاش واش كنت تهضر؟ واش فاهمني واش كنت نقول؟ كيفاش تقولوا زعما لا ماشي على حتى visage؟ كيش ندير؟ انت راك تشوف روحك، شفت روحك في المراية ولا ما شفتش روحك؟ شفت روحي الصباح. يا خلاص مالا. vous avez le droit باش تقول عليا واش تحب. اعطيني les dossiers، خليني نروح يا حباب. انا جيت خويا، انا نتقلق، بديت نتقلق. اعطيني ال dossier تاعي خليني نروح، والمرة الجاية واسمك مدام، المرة الجاية كي نعطي لك انا الامانة، نعرف كيفاش. لا الخدمة ماشي هكذا خو. اي في يدي. جيبوا لي انا انسان يهمني في البيرو تاعي. شوف نقول لك عفسه برك، شوف انا من عند ربي خويا كي نخرج منه صافي. صح، راه تريح. مسيو يايا، s'il vous plaît، s'il vous plaît، معليش نسيني بال contrat، معليش نسيني ال contrat. يا ولد فاميليا، وكيما باطل في الكرة الجزائرية باطل تاني في أخلاقه. إن شاء الله ما تكونش زعفت علينا، وصحة رمضانك. قلت لك ما نعرفش واش تاع قبايليه، وصح ما نعرفش واش تاع قبايليه، والله ما نعرفش. كل البارح ماركيتو في 20 minutes الاولين، ماشي كنتو تريحونا، ركبتوا لنا السكر. ما حبيتش تدخل، ما حبيتش والله. حكمتوني، c'est la première fois وين تحكمني caméra cachée، كاع الناس ما حكمونيش، هاد الخطرة شديتوني اخويا. واش حبيت؟ يعطيكم الصحة، صحة فطوركم.